السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عماد. إخواني، لعلاج الإسهال عند طيور الكناري والحسون وكذلك جميع أنواع الطيور، نقوم بعلاج الطير بالطريقة الآتية. أولا نحضر حبات ثوم، أمامنا حبات الثوم ونصف ليمونة، وكذلك نحضر الأرز. ونبدأ بالطريقة. أولا نطحن حبة ثوم واحدة تكفي، وبعد طحنها نقوم بوضعها في حوالي نصف لتر من الماء، ونضع مع الثوم والماء حوالي 5 قطرات من الليمونة. نقطر في النصف لتر من الماء 5 قطرات من الليمون، ونقوم بخضها، ونضع بعض الماء في مشربية الطير، ونقوم بتقديمها لطيرنا المصاب بالإسهال، يعني كل يومين على مدار الأسبوع. وبعد أسبوع نقوم بغلي الأرز مع الماء، والماء المتحصل عليها من غلي الأرز نقوم بوضعه بعد انتهاء علاج الطير بالثوم والليمون. نقوم بوضع الماء في مشربية الطير، وتقدم له يوميا مدة 3 أيام. هذه هي أخواني طريقتنا لعلاج الإسهال عند الطيور، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.